مدينتنا الحيانة. اي الله، هذا مكان. اي هم زين، والله حظي يقعد اول مرة. اي يا ابوي، هسه اقدر اسوق براحتي. تعالوا، وصلنا هذا المحل. جبارون، انا ما طب خايف يتم علي البنات. لك شيلته من هسه كلين شرطين، اقول صدق تاخرنا، هسه دوختونا انتم. والله هذا بالي يم البنات، وانت اكبر مطي طابق بمكان مال عجايز. تحكي صدق؟ عاد انا ظهري يوجعني، ها غير عجوز. يلا تعال بدل هاي، وما حد يجي هسه ياخذها منها. يا هلا بالزوار، عندنا طماطم، عندنا كلاب، عندنا بزازين، كل شيء عندنا، سبالت، مبردات، كلاب، بزازين. خباوة، صرت طالب جامعة مرحلة أولى، هسه تجيب لي الجلب والألف خوش، وإذا ما عندكم والله أحرق المحل فوق روسكم. عمي روح طوب تلقى جوا، اذا ما لقيت انا ما لي علاقه. خرب اني هسه وين القى هذا الجل؟ ابو جويد، اعطيني المنظار. دلع حجي بعرورة، هاك. لا مو ليمون ولا coffee. اي هذا هو، تعالوا تعالوا هناك، خلينا بالاخير. حبيب امك ما تقبل. الحق الحق الحق. هذا شنو ذا، للبيع لو ايش؟ مزهرية. كتاب الاساطير، انصحكم به، حاله حال فن اللامبالاة من سوق المجاري. حجي بعرورة، وين البنات؟ ولك يا بنات، هسه باكر دوام وما لقيت الجل. سهلة حجي بعرورة، ما عليه كل الانتظار، هي كلها ساعة ساعتين هنا وان شاء الله توصل. والله صار لي ساعة واقفة، هسه انا النوب ما عندي خردة، من اخرد لك؟ واذا اروح اخرد لازم اقعد من الاخير، يمه ما بي حيل، انا هم ظهري مكسور. مشيني رحمة لامك. لا هذا ايش عندك من ذا نبرز، وتابعونا الانستا بال bio.